عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سمح لي حيت شطقت على الفيديو الاول. دروكا كنا اخر حاجه كلينا فيها هي لي كيسيون 3 اللي كيقول لنا بور شاك فالور تروفي دو تي، يعني شاك فالور، يعني خرجت لنا اصلا في السؤال اللي قبل تي ايغال امتى كيكون الشون اونتي سيميتريك، الا كانت تي ايغال 0 او لا تي ايغال 2. قال لك ديتيرميني الريزلتون يعني ار في لو مومون اون او بجوج، يعني كاين عندنا في ديك الحاله نتاع تي ايغال ادي تي ايغال زيرو. خصنا نلقاو التورسور قلنا مثلا التورسور في البوان او هو ار و في وهذه هي اي بلس دو كا. مزيان. اي واحد الحاجه اخرى، مادام اننا كنا كنهضروا على الشون اونتي سيميتريك، يعني ان في ديال ام ايغال في ديال او بلس ار فيكتوريال او ام. مهم دابا فاش كاين عندنا في ام وكاين عندنا او في او وكاين عندنا او ام غير اللي ما عندناش. شنو هي او ام؟ او ام حيتاش عندنا الكوردوني ديال ام هي اكس y زد، دونك او ام هي اكس اي بلس y جي بلس زد ك. دونك هنايا عندنا ار فيكتوريال او ام ايغال في ام موان في او. واحد الحاجه بالنسبه فاش كنهضروا على في هذه الحاله اناكا كنهضروا بوغ تي ايغال زيرو، دونك داكشي علاش حنايا في ام غنعوضو فين ما كانت تي غنعوضوها بزيرو. نسمو هذا الكوردوني ديال ار نسمو ا بي سي، وما عادش كنقلبوا فيكتوريال. طبعا هنا لا باز، ولا باز الا كتبت لا باز هو باختصار لا باز اللي كنهضروا عليه هنايا اي جي كا. المهم عندنا او ام هي اكس y زد ايغال في ام، هي هنا فين ما كاين تي غنعوضوها بزيرو وغنحطو في ام هي 1 بلس 3 y موان 3 x 2 بلس 2. هنا موان 1 0. طبعا هنايا لا باز هو اي جي كا، نقدر نكتبها هكا، نقدر انا كنكتب لا باز، ولكن نتوما خصكم تكتبوا لا باز اي جي كا 2. غنحاول نحسب هادشي شحال غيعطيني. هادشي راه كنت ديجا درتو في الفيديو اللي قبل، يعني اللي سميت من الاحسن ترجع الفيديو اللي سبق عاد زيد كملوا هذا الفيديو هذا باش نجاوبوا عليه مزيان. عندنا نشطب على هذا غيتينا بي y موان سي بي y موان سي ايغال هنايا هذا ايغال هنايا، حيتاش كلشي هاد الصف هذا غيعطينا اي، وهذا اللي هنا جي، وهكذا. يعني هنايا راه درت البروجيكسيون على اي، يعني غتشطب لواحد اي مع اي اللي غتخرج لنا هنايا. داكشي غنكتب انا ديريكت، حيتاش كاين اللي بغى يجي يقول لك راه هنايا راه هكا راه كنهضروا مادام ان عندنا فيكتور يعني هنا غيخرج ليا فيكتور وهنا غيخرج لنا فيكتور. اي بيان سور، ولكن حيتاش هنايا مثلا كاع دوك البارتي اللي فيهم اي كيساوي داكشي اللي كاين في اي، يعني ما درت والو، اختزلت باي من هاد الطرف وباي من هاد الطرف مادام ان عندنا الايغاليتي. اش كنت هنايا غيمشي لنا هاد واحد مع هاد واحد، غتبقى عندنا 3 y، والاخرى بالنسبه لهادي هي سي اكس موان ا y ايكالا موان 3 اكس. مزيان، بقى لينا هادي هي ا y موان بي اكس ايكالا 0. مزيان. دروكا غنحاولوا حنايا نسامبليفيو في الحساب، يعني نحاولوا نشوفوا نديروا شي طريقه باش اش بغا يخرج لينا. نشوفوا هادشي غيعطينا. الا حولت هاد سي اكس لهنا غتكون عندي 3 y بلس سي y ايكالا
بي زد. مزيان. بالنسبه لهادي غنحول نجيب هادي، غنحول نجيب هادي لهنا عاوتاني، يعني غيكون لنا موان 3 اكس موان سي هي اكس بلس ا يغريك. يعني انا كلشي هادشي حولته للطرف الاخر، كلشي هادشي حولته للطرف الاخر ويبقى عندي هنا زيرو. مزيان. هنايا غتكون عندنا ا يغريك ايكالا بي اكس. مناش باغي نوصلو هنايا، هنا ممكن نعملو باكس، نعملو بموان اكس، غيولي لنا هنايا 3 يغريك بلس سي يغريك ايكالا بي زد. هنا غنعملو موان اكس عامل سي بلس 3 بلس ا زد ايكالا زيرو، وهنا ا يغريك ايكالا بي اكس. مزيان. هنا واحد الحاجه، مادام انا عندنا هاد المعادله هادي ايكالا زيرو، يعني خص هاد الشيء يكون ايكالا زيرو هاد الشيء ايكالا زيرو. دونك هنا غيولي عندي سي بلس 3 خصو يكون كيساوي زيرو. هادشي كيكافئ بلي سي ايكالا موان 3. احنا حصلنا على السي، بقى لينا نشوفوا بالنسبه مثلا الا جينا هنا عوضنا سي بموان 3 اش غيولي عندنا. نعوضو حنايا سي موان 3 غيولي عندنا 3 يغريك موان 3 يغريك، حيت السي عوضنا هاد السي هادي عوضناها بموان 3، عيتينا بي زد. هادشي كيكافئ بلي بي زد ايكالا زيرو. هادشي كيكافئ لينا بلي بي ايكالا زيرو. وحنا عندنا عاوتاني ا يغريك ايكالا بي اكس. دونك الا كانت عندنا بي ايكالا زيرو يعني ان ا يغريك ايكالا زيرو، كي ايكيفالون بلي ا ايكالا زيرو. دونك لي كوردوني ديال لي كوردوني ديال ار فهاد الحاله نسموها حنايا كاع ار 1 باش ما نتلفو، المهم ولا ار في الحاله نتاع تي ايكالا زيرو هي زيرو زيرو موان 3. يعني غنقدروا نقولوا بلي ار ايكالا موان 3 كا. مزيان. دابا غنشوفوا بور في الحاله تي ايكالا شفنا حنايا تي ايكالا زيرو. في الحاله الاخرى اللي كيكون فيها اونتي سيميتريك هي تي ايكالا 2. نفس الحاجه غنديروها، غتكون عندنا نكتبها هكا ولا نعاود نكتب من دور جديد بلي عندنا في ديال ام ايكال في ديال او بلس ار فيكتوريال او ام. ولكن هاد ار غادي في الحاله نتاع هادي في الكا ديال تي ايكالا زيرو. دونك هادي اللي غنلقاوها هنايا في الكا ديال تي ايكالا 2. دونك اشنو اللي غيتغير عندنا؟ غتكون عندنا نفس الحاجه بالنسبه ل ار فيكتوريال او ام. هنايا بالنسبه للتي فين ما كانت عندنا تي غنعوضوها بجوج ماشي غنعوضوها بجوج ماشي بزيرو. دونك غيكون عندنا بالنسبه اش غنعوضو التعبير هذا غنعوضو تي بايكالا 2 غيقول لي عندنا واحد بلس 3 يغريك موان 2 زد 3 اكس بلس 4 زد 2 بلس 2 اكس موان 4 إيكغيك. مزيان. ناقص او ناقص في ديال او اللي هي 1 0 2. وطبعا هادشي في لاباز اش غيعطينا هادشي. هادي طبعا فايتي ديجا حسبتها، غنعاود نكتب نفس داكشي اللي كان خرج ليا قبل. نخلي هاد الورقه هكا باش نشوف اش كان حصلت على اللي كنت حصلت عليه قبل. هي
B Y moins C. نتعاود نتأكد، لا نعاود نكتبها هنايا كنيت. إذا شنو هي الحاجة اللي حصلت عليها؟ حصلت على B Y moins C Y B Y moins C X. هذه راه ديجا حسبتها، كنعاود نكتبها A Y وهنايا A Y moins B X. كلشي هادشي غيساوي مع اللي قدامو، هذا ناقص واحد غيكون عندنا هنايا 3 Y moins 2 Z، هنايا moins 3 X plus 4 Y، وهنايا غيكون عندنا مع جوج مع جوج غتمشي، غيبقى عندنا 2 X moins. المهم دابا كنخرجوا لنا هاد 3 ليكواسيون، غنشدو حنا مثلا هاد ليكواسيون الاولى نقولوا 1 بلس 3 ونشوف واش غادي تعطينا بالنسبه ل 1 بلس 3. ماشي، هي B Y moins C Y plus A Y moins B X égale à 3 Y moins 2 Z plus 2 X moins 4 Y. هنايا جدينا عملنا بي، غتكون عندنا بي عامل Z moins X plus Y عامل A moins C. هنايا تاني إلا خدينا هادي ناقص هادي غتعطينا moins 1 Y، وهنايا غنحاولو نعملو ب2، نعملو بموان 2 عامل Z moins X. اش كنلاحظوا Z moins X مع Z moins X، يعني من هاد الشيء غنستنتجو بلي B إيكالا موان 2. علاش؟ حيتاش داكشي فاش مضروبه هنايا وداكشي فاش مضروبه هنايا، وغنستنتجو تاني بلي راه A موان C إيكالا موان 1. عقلوا على جوج، يعني حنا استنتجنا B وبقى لينا C و A، كيفاش شفنا الريلاسيون ما بيناتهم. غنشدو ونديروها تاني ليكواسيون. خدينا دابا خدينا ليكواسيون 1 و 3، دابا غناخدو 1 و 2، وممكن تخلطوا نتوما ديروا اللي عجبكم. 1 بلس 2 اش غيعطينا؟ 1 بلس 2 هي B Y moins A Y moins C Y plus C X égale 3 Y moins 3 X plus 4 Y moins 2 Y. 4 Y moins 2 Y نكتبها مباشرة هي 2 Y. ماشي، هنا اش غنديرو؟ غنجيو نعملو بزد. زد غتعطينا B moins A، وهنا غنعملو ب بلس C. اذا غنعملو C هي C تقول هي Y، عفوا ماشي Y، كنقول هنا هي X moins Y إيكال 2 Z. يعني إلا عملنا موان 3 هي موان 3 عامل X moins Y. هنا اش غنستنتجو بلي C إيكالا موان 3 وبلي B moins A إيكالا 2. ممكن من هنا نخرجوا او ممكن نخرجوها من هنا، يعني هنا غنخرجوها من هنا ونخرجوها من هنا باش نتاكدوا. B إيكالا اش A إيكالا اش moins A إيكالا 2 moins B. دونك هنا الا حيدنا المهم هنا غتولي عندنا A إيكالا moins 2 بلس B، و B شحال هي moins 2. دونك هنا غتكون عندنا B هي moins 2 وغيعطينا A هي moins 4.
مزيان. الا جينا هادي اللي خرجت لينا هنايا ا موان سي ايكال موان 1. دونك حنايا شحال خرجنا في سي هي موان 3 موان 3. دونك غيولي عندنا ا شحال غتساوي هنا هي موان 1 بلس سي، و سي كما قلنا هي موان 3 غتكون عندنا ا ايكال موان 1 موان 3 واللي هي موان 4. دونك خرجت لنا نفس الريزولطا. هنا اش غنقولوا بلي ار شنو هما الكوردوني ديالها. الكوردوني ديالها هما ا اي بلس بي جي بلس سي كا، وحنا راه عندنا ا و بي و سي. دونك هنا غيكون عندنا نكتبوها هكا خلاصه، نكتبها هنا كاع pour t égale à 2 les coordonnées ديال r égale à h moins 4 i moins 2 حيتاش b égale à moins 2 moins 2 g و c هي moins 3 c هي moins 3 moins 3 k. كنتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش امبليكيو هادشي، كيفاش تلعبوا بالعلاقات. نمشيو لي كيسيون 4. شنو هو الكيسيون 4؟ قال لك هنايا كيسيون 4 ديتيرميني ديكومبوزيسيون لو تورسور ا في او يعني في او يعني لو مومون في او سومي دو كوبل اي دي غليسور دوني اي انديكي ليليمون دو ريزولطا. هنايا خصكم تذكروا اشنا هو بعدا الكومبوزيسيون هو ديك البارتي اللي كنا كتبنا فيها الكومبوزيسيون كانونيك، بلي كاين عندك واحد تورسور حناها مثلا في هذا البوان او هو اش هو واحد عنده واحد ار وهنا عنده واحد لو مومون سموه حنا في. اشنا هو مثلا ديال البوان او لو مومون هو اش هو كيساوي لا سوم ديال واحد تورسور غليسور بلس واحد تورسور كوبل. خصنا نتاكدوا بعدا ماشي كيما زاد السؤال بعدا اللي قبل. واحد الحاجه نسيت ما هنا قالك تروفي لو فالور ديال ليليمون ديتيرميني لو تورسور. يعني انا حبيت مازال ما كتبتش لو تورسور ديالي. كاين عندنا بالنسبه بور هنا هذا هو التعريف ديال كومبليمون. هنا بور عاوتاني كتب التورسور هو الاول تي ايكالا 0 لو تورسور ديال تي في او ايكالا اش ايكالا خرجت لنا ار ايكالا شحال خرجت لنا ار ايكالا اش خرجت لنا موان 3 كا و في او راه هي نفسها هي اي بلس 2 كا. بالنسبه بور تي ايكالا 2 خرج لنا تي ديال او ايكال ار اللي كتساوي موان 4 اي بلس عفوا ماشي بلس موان 2 جي موان 3 كا. و في ديال او هي اي بلس جي بلس المهم كا. هنايا قالنا فاش ديكومبوزيسيون ديال تروفي ديال دون كوبل غليسور. اذا اول حاجه بعدا خصنا نديروها فهذا هو نعرفوا واش بدا. يعني حنا دابا باش كنعرفوا على تورسور خصنا نعرفوا واش هو بدا. يعني المهم هنايا دابا كاين عندنا هاد الجوج. هذا بالنسبه لهادي وبالنسبه لهادي حنا مثلا الا جينا مثلا باغيين نديرو بالنسبه كيفاش ممكن يكون تورسور اللي كاين عندنا كيفاش نديرو ليه ديكومبوزيسيون. هي الا كان
إلا كان عندك غليسور هو اش هو ار تخالف الزيرو والمومون إيكالا زيرو، وهذا كوبل هو اش هو إيكالا زيرو ولكن لو مومون يخالف زيرو، يعني اش ديال بي ولا نقولو في هنايا او ما كتبقى كما هي. يعني الا جينا نطبقوها في هاد جوج الحالات اللي كاينين عندنا باغيين نحولوهم مثلا بجوج، غنكتبوها بطريقه بسيطه، يعني غنكتبو بحال هكا. يعني مثلا بالنسبه بوغ في هاد الكا بوغ مثلا تي ايكالا زيرو، كيفاش غنكتبوها على الشكل غيولي لنا تي ديال زيرو شحال كتساوي هي مثلا هنايا غنقولوا بالنسبه لهذا غنديروا هي 3 كا نقطه في البوان زيرو، هنا غنديروا زيرو بلس هذا غليسور بلس زيرو هنا اي 2 كا هنا في او. يعني بحال هاد الطريقه ممكن نكتبوها حتى بهذيك الطريقه الا جينا نحسبوا بالنسبه الا جينا نديروها بالنسبه بوغ تي ايكالا 2. المهم بحال هاد الطريقه، يعني هاد ديكومبوزيسيون غنكتبوها بهاد الطريقه. يعني هذا هو غليسور وهذا كوبل. مزيان. دابا غنشوفوا واحد الحاجه اخرى. غنشوفوا هاد السؤال هذا قال لك ديتيرميني لو بوزيسيون دو لاكس سنترال دو تورسور بور t égale à 0 و t égale à 2. مزيان. اشنو هو لاكس سنترال؟ لاكس سنترال كنا عارفين بلي او ديال بي اشنو هو ار فيكتوريال اش ديال او هنايا في لا نورم ديال او كاري بلس لامدا في ار. وفي هذه الحاله اشنا هي اللي طالبين منا في او في في ديال او وفي في ديال او هادشي ايكالا زيرو. يعني هنا فاش كنديرو علاش حيتاش شنو هي لامدا؟ لامدا هي ار فوا او في ديك المتجهه هنايا بي. هنايا اللي كندرسو هي او، يعني غيكون عندنا او في او على ار في ار. هادي غتعطينا المتجهه المنعدمه، دونك ديريكت هاد لامدا هادي ايكالا زيرو. داكشي علاش كيولي عندنا او ديال بي اللي غندرسو في هاد الحاله هي البوان هي اش هي ديريكتومون ار فيكتوريال اش ديال او سور ار او كاري. وهاد التعبير هذا كيذكركم بواحد التعبير كنا كتبناه نتاع او زيرو، نتاع او اللي كيساوي او بي زيرو بلس بي زيرو بي. هذا هو التعبير هذا اللي كيكون فيه لامدا، هذا هو التعبير اللي كنكونوا فيه هادي. يعني ديريكتومون هنا غنكتبوا بلي او بي اللي كندرسو هنايا او بي زيرو مهم هي اش هي ار فيكتوريال في هذه الحاله في ديال او وفي لا نورم ديال ار. هنا غنجو بوغ t égale à 0 عندنا ار égale à h ار égale à moins 3 k. دونك غنجي غنعوضها هنايا غيولي عندنا او بي، يعني هذا هو لاكس سنترال او بي زيرو هو اش هو moins 3 k فيكتوريال اي شناهي اي بلس 2 k. دونك هنايا ار شناهي ار او كاري هي 9. مزيان. حيتاش ار هنايا عندك لا نورم ديال ار او كاري هو ار او كاري واللي هو ار او كاري هكا، يعني كلهم نفس الكتابه. هنايا غنديرو هنايا عندك كا في كا ايكالا زيرو، يعني كا في اي كا غادي عند اي كيعطينا جي. دونك هنايا غيكون عندنا هي موان 3 سور 9 جي واللي ايكال موان 1 سور 3 جي. هذا بالنسبه لتي ايكالا زيرو. الا جينا لتي تي ايكال 2 دونك غيكون عندنا او بي ايكال هي موان 4 اي موان 2 جي موان 2 جي. مزيان.
وشناهي الاخر موان 3 كا. كلشي غتجي فيكتوريال اي بلس 2 كا. ولا نورم ديال هادشي غيكون عندنا هنا 16 او كار، يعني هنا غيكون 16، هنا غيكون عندنا 4 واللي هي 20، هنا غيكون عندنا 9 هي 29. يعني كندير هادشي كلشي او كاري. مزيان، شحال غير عطينا هادشي. اذا 29 على هنا if i égale à 0 if k g k. دونك هنا if k كتعطينا موان جي، مع هاد الموان غتكون بليس. اذا غيكون عندنا 8 جي. مزيان، هنا عاوتاني جي في اي هي موان جي في اي هي موان كا، مع داك الموان غتكون بليس. اذا بليس 2 كا بليس 2 كا. هنايا 2 جي في كا، جي في كا، جي في كا غيعطينا اي، مع هاد الموان غيكون هي موان 4 كا موان 4 اي، موان 4 اي. مزيان، بقى عندنا هادي موان 3 في اي، يعني كا في اي، كا في اي هي جي، مع هاد الموان غيكون عندنا هي موان 3 جي. دونك غنقدروا نكتبوا على هاد التعبير، غيولي هي عندنا موان 4 اي سور 29 هنايا موان 5 جي سور 29، هنايا بقات بلس 29 سور 2 سور 29 كا. وحنايا حصلنا على لاكس سونطرال بوغ تي ايكال 2. كنتمنى يكون الشرح واضح وبسيط، و بون شونس.